دخلت بار في الهند وقلت اكل او اشرب اي حاجه، الكرش مش سايبني في حالي، عايز يتملي في وادي من كتر الجري. انا قلت لو قلت لبن هيشلوحوني طبعا في الهند، قلت هات لي يا معلم عصافير. اكل عصافير يا معلم، جميله زي الفل، كلت ومليت بطني وقلت لا انا همشي بقى اشوف ايه الصوت اللي جاي هناك ده. لقيت واحده عماله ترقص وتصرخ كده وتقول ها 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 وبتاع، قلت لا انا اما اسمعهم صوتي بقى، لسه بقول يا ليل راحت مرجعه وسابتني وجريت طبعا وسابت المكان. انا قلت طيب اما اشوف حاجه تانية بقى اشغل بقى نفسي. لقيت الراجل ده واقف على البار. طب انا قلت بقى لا، اعمل ايه طيب، انا اشرب كاس بقى ولا اي حاجه. قلت له صب يا معلم خليني انسى اليوم اللي جيت فيه الهند وسنينه على اللي شار عليا بالهند وسنينها.